السلام عليكم، مرحبتين. وصفتنا اليوم كيكة التفاح بالقرفة، هلبة حلوة سهلة التحضير، والنتيجة حاجة تحفة طعم وشكل. اللي يميزها مكوناتها بسيطة موجودة في كل حوش، وحتعجبكم وخاصة الناس اللي تعشق القرفة. في الفيديو حنشوفوا كيف نقدروا نشكلوا التفاح المكرمل بالقرفة باش يعطينا شكل الوردة، وحنشوفوا كيف نحافظوا على شكل الوردة حتى بعد ما تخش الكوشة وتقعد الكيكة بشكل وردة، ووين ما تلفتيها من أي اتجاه حتشوفي شكل الوردة. معاكم نعيمة من ليبيا، تابعوا معي. وصفتنا اليوم نحتاج تفاح، ولو لقينا حجم كبير يكون أفضل لأنه بيساعدنا في سهولة تشكيله على هيئة وردة. طاجين اليوم اللي استعملته قطرة 23 سنتيمتر 9 إنش، خدي مني 4 تفاحات كبار. ناخدو نقصو التفاح على 4، بعدين نقصوه شرائح رقيقة. نحاول نقص الشرائح بطريقة بحيث تطلع الشريحة بحجم كبير. أنا نفضل نقص الشرائح قبل، بعدين نحي القشرة والجزء الوسطي من التفاحة اللي فيها قلوب. هيك تحكمت في حجم شرائح التفاح وتحصلت على حجم كبير. ولو تبي تنحي الجزء الوسطي اللي فيه قلوب قبل ما تقصي شرائح، ما تنجريش هلبة من الوسط، لأن هيك بتاخدي من جنبين التفاحة، ولما بتجي تقصي شرائح حتطلع صغيرة. لأن لما بتقصي شريحة وبتزيدي تنحي القشرة بتطلع الشريحة صغيرة. أنا هنا عندي التفاح بحجم كبير جاهز واتي. توا الخطوة الثانية نبي نكرمل شرائح التفاح، لكن بدرجة خفيفة جدا. منها نبي نكرمله ومنها نخليه يدبل، بمعنى يرتخى شوية. طبعا الكيكة نقدر نحطوا لها تفاح طول من غير ما نكرمله، لكن أنا نفضل الطريقة هذه أكتر. تكرميلة التفاح عندي طعمته أحلى. ناخد شوية زبدة أو زيت مقدار ملعقة صغيرة، ولو عندنا طاوة واسعة شوية نستعملها. نحطوا طبقة واحدة من الشرائح، يعني ما نبيش شرائح فوق بعض، لأن الشرائح رقيقة، ولو بيكونوا فوق بعض اللي تحت حيدبلوا بسرعة، ولو قعدوا وقت أطول حيرتخوا هلبة. وانا نبي الشرائح يرتخوا شوية بس. مقدار ملعقة صغيرة قرفة تتوزع على شرائح التفاح. عملية التكرميل بتكون بالسكر، ملعقة صغيرة سكر. نقعد نقلب بالفركيتة باش تتوزع الحرارة، وبهيك يدبل مع بعضه. أول ما يرتخى التفاح شوية نحيه على جنب، ونكرر نفس الخطوات مع بقية شرائح التفاح. نجو نحضروا الكيكة مقدارها 4 بيضات. نقدر نديروا بيضتين، لكن مش حيكون فيها ارتفاع. مقدار 4 بيضات يحتاج مني كوب سكر. نضربها بالمضرب الكهربائي أو مانوال بالمضرب اليدوي. نستمر في ضربها لنتحصل على قوام كثيف. ننكه الكيكة بقشور ليمة متوسطة وعصير نص ليمة، يعطيها نكهة فريش هلبة حلوة. رشة ملح، نص طاسة زيت نباتي. نضرب المكونات ضربة خفيفة. نغربلو طاستين الدقيق مع كشيك كبير بيكنج بودر. نضيف الدقيق اللي غربلناه على دفعات، ونقعد نحرك بطريقة دائرية لأني نبي نحافظ على خفة الكيك. نص كوب ياغورت سادة أو حليب. نفضل الياغورت لأنه يعطي خفة أكتر للكيك. هذا قوام الكيك لازم يكون وسط، ماهوش خفيف وماهوش تقيل هلبة، لأني بنحط عليه شرائح التفاح من فوق، ونبيها تثبت في الوجه وما تنزلش لتحت. الطاجين نغلف القاعدة متاعها بورق زبدة، الزائد كله ناخذ نقصه على دور الدائر. هذا طاجيني واتي. ناخذ الخليط ونصبه في الطاجين، وتوا بنوزعوا شرائح التفاح على الكيكة، ونبي نشكلها على شكل وردة. كيف بنشكلها؟ شريحة التفاح عندها شكل مدبدب من جهة وعريض من الجهة الثانية. الشكل العريض هو اللي نخليه لاصق على جدار الطاجين، والمدبدب يكون جهته من داخل. الجهة العريضة
حتكون تغطي لي معظم الكيك على دائرة طاجين، وهذه واحدة من الخطوات اللي تساعدني تعطيني شكل الوردة. ناخد تو الشرائح ونقعد نصفها، بمعنى نرتبها لاصقة على بعض، يعني كل شريحة راكبة فوق الشريحة الثانية بشوية، ولازم بتكون بالوضعية هذه، يعني راكبة فوق بعض. الوضعية هذه اللي هي الجزء العريض من شريحة التفاح هو اللي لاصق في جدار الطاجين، وكل شريحة راكبة فوق الشريحة الثانية بشوية. الوضعية هذه تساعد إن الكيك لما يخش الكوشة ويبدأ يرتفع ما يلقاش مجال يطلع منه، ويرتفع مع بعضها متساوي. وهيك نحافظ على رسمة الوردة اللي رسمتها بشرائح التفاح. نستف الشرائح طولي على دور الدائر. وتو بنجي اللي في النص، وهذه اللي بتعطيني المعنى الحقيقي لشكل الوردة. ناخد نصف الشرائح بشكل دائري، ونفس الشيء بتكون راكبة فوق بعضها. وطبعا نقدر نقص من الشريحة لو كانت كبيرة، ولازم نحرص إنها تشكلت على شكل دائري. الصفة الأولى اللي بنرتبها في النص لازم تكون راكبة لفوق شوية على الشرائح المصفوفة بالطول، باش هيك نقللوا أقل مساحة بتفصل بين الطبقتين لما الكيكة بتخش الكوشة، باش تحافظ على رسمتها. ولو لقيت جزء مائل شوية على هيئة طولي نضغط عليه من تحت، يعني ندفه شوية لفوق باش ياخد الشكل الدائري. نكمل تصفيفها بالشكل هذا لين نوصل لمساحة صغيرة منتصف الكيك، وهنا فعلا تزيد تعزز شكل الوردة، يعني بمعنى نوصل لقلب الوردة. نستف بقية شرائح التفاح نكملها على دور الدائر لين بنوصل لمنتصف الكيكة، هنا اللي بنشكل بها قلب الوردة. ناخد قطعة صغيرة من شريحة التفاح ونقعد نلفها بيدي ونحطها في المنتصف اللي بتشكل لي قلب الوردة، وهيك بنكون كملت تشكيل. ندخلوها للكوشة على درجة حرارة 180 مسخنة مسبقا لمدة نص ساعة، نختبر طيابها. ندخلوا عود أسنان في النص، ولو لقينا نضيف معناها طابت. نفك الطاجين، طبعا لازم نحمروها من فوق شوية، لأن جزء الوردة اللي في النص بينفصل شوية نتيجة ارتفاع الكيكة في الكوشة، وهيك بيكون جزء الكيكة اللي يطلع بين الجزء الوسطي والجزء اللي في جناب لونه أقل من بقية الكيكة، لأن الكيكة مغطية بشرائح التفاح، وشرائح التفاح واخدة من الأول لون نتيجة التكرميلة بالسكر والقرفة. هذا علاش لازم نحمروها من فوق شوية لين نشوف لون الكيكة توحد مع بعضها. ناخد شوية عسل أو أي نوع مربى. بالنسبة للمربى نسخنوه شوية باش نقدر ندهن بيه الكيكة، ندهن وجه الكيكة بالكامل، هيك نتحصل على لمعة حلوة، ونفس الوقت نزيد نبين رسمة الوردة. هني الكيكة خليتها تبرد وصارت جاهزة، وطريقة قصانها نقص بين شرائح التفاح، وهيك تنقص مرتبة بكل سهولة، ويقعد كل طرف من الكيكة عند شرائح تفاح مساوية. الكيكة جد خفيفة هشة، نقدر نستطعم حاجة فريش اللي هي الليم، والقرفة متوازنة مع طعم التفاح المكرمل. التفاح بعد ما طاب في الكوشة قعد قوامه وسط، مش متهرس ومش عاصي، يعني ناكل في حاجة معدلة في الطعم والقوام. وهذا كان فيديونا لليوم، نتمنى يكون عجبكم. في أمان الله.